زوج ثلاثة أربعة خمسة، بس نكمل. زوج قاعدين في خيمة راكدين، واجت 12 تاع الليل دايرين هاك. شاف في صاحبه قال اش راك تشوف في السماء نجومه؟ قال له لا نشوف الخيمة داوها. قال لك زوج مثل هودوا الصحراء، ايوا الخيمة والدنيا، ومن بعد كي دخلوا الخيمة جاب لهم التاي، اتاي، وصحاب التاي على بالك يطلع لك متر يا ابن عمي قطعها. وراه موسى قتلنا غير بلا تاي يا ولد عمي، يا غير نفطن القلب بريت على تاي فوق راسي، قتلتني بلا تاي يا خلاص شرك مصطفى. ايوا المهم دخلوا السيد، مرحبا بكم ضياف ربي، مرحبا. مين جيتونا؟ جينا مثل الله يبارك مريقله لاباس غاية. هيا عطينا وحده شاي مريقل يا حبيبي، يخبطهم بواحد البراد شباب. وتاو علاش شغل لعبوها مارقين؟ قال الحاج اش ما فيها؟ اش ما فيها؟ كاين اش ما فيها كاطو؟ اش ما فيها؟ وانتم فهموها كاطو، فهموها كاطو. قال لك اش ما فيها؟ قال فيها. قال لك جاب لهم واحد الرشه يا ودي اخي قدها ما كانش كاع، اي صغيرة. واه قال لها اخويا الحاجة تزعق بينا، عاودي قال بغيكم وهذيك ومن بعد ساهل الحال. قال لك دوروها في الكارو، ضربوا ثلاث جبادي الكارو طفى. صاحبهم قال لصاحبه، قال له عندك بريكه؟ قال له ما عنديش. وانت؟ ما عنديش. وانت؟ ما عنديش. قال لهم نروح برا ندبر كاش بريكه ونجي. ضرب دوره على الخيمة ولا عند صحابه ما عرفهمش. قالوا جماعة كاش ما عندكم بريكه؟ شافوا فيه قالوا له عاودي غير صبر صاحبنا هذا وين مشى دوك يجي. تحية كبيرة للناس الصحراء، الله يحفظهم ان شاء الله. واحد المراة قال لك مسكينه ماشي شابه. انا عطيك بظهري معليش، تبغي نحكي لك ولا نحكي لك؟ واحد المراة ماشي شابه والو، يا قال لك والو الزين والو والو. خطره قال لك نقزت مجرى.